بابا وقالها ليه. بلاتي عافاك، سمحي لي، انت واخا كدوي راه ما يمكنش لي ما نعقبش. دابا انت باقا مجوجه بالمسخ وخارجه كتمشي في الزنقة انت والصاحب بكل حريه. Oui. منين جبتي هاد الساره، هاد قلة الخوف، منين جبتيها؟ ما عرفتش، راه دابا تقدر تقولي علي اي حاجه، انا نتقبلها، حيت vraiment نستاهل التصرفيق ونستاهل التعلاق. شي واحد. خارجه معاه هكا كتمشي انت وياه هكا؟ Oui، ensemble. المهم هذاك ما كانش عنده اصلا شخصيه، هذاك الراجل الاولاني كان عليه يوقف. خلي ضربوك. انا خلي ضربويا، حيت كنت بلاصتو كنت نفس الشيء، خلي ضربو. لا، مشى عيط على بابا، قال لي اجي تشوفها. جا بابا العشيه، كنت انا خارجه من الخدمه، ولقاني مع داك الانسان، داك الدري. غدر فيا بابا. داك الدري شحال كان عندهم العام الصاحب؟ هو كان كبر مني ب 4. هادشي كلشي نتوما كتلعبوا في العشرينات، donc انت 19 هو 23، ايوا. انا نقول لك لا، انا ديك الساعة راه دازت عام ونص، انا يعني انا قول عندي 21 ans هكا، قولي. Presque قربتي تطلقي. ايوا قال لك تراجع ابي دار المركز الثاني. المهم يا لالا صافي، هذاك منين شاف هذاك الشيء صافي القضية صافي تفرجت، هذا وصلنا طلق، درنا طلاق اتفاقي. ولكن اش قال لك باك ملي وقف عليك مع الصاحب؟ اش قال لك باك؟ خاصم عليا، قلت له راه خدام معايا وهو نكرت، bien sûr نكرت. قلت له خدام معايا واجي واجي، قلت له اصلا هذاك راه ما بغاش يطلقني وانا وبقيت عليه، وهو واخا ما طلقش بيا، عرفني بلي راني راه مفروشه من الاخر. ايوا. دازت ما كملناش الشهر، مشينا درنا طلاق اتفاقي، اول جلسه تطلقي فيها جبينه. Bien sûr، حيت يلاه. بقيت انا وداك السيد. تقدري تغوتي شوية اكثر؟ تقدري تقربي الميكرو لفمك حبيبه؟ دابا مزيان؟ مخير بزاف هكا. ايوا فاليتيها انت ولا مضلق المعفون. وبقيت مع الاخر. بقيتي مع الشمكارك، حيدتي التراجع المعفون. سمعيني مايا، انا داك الراجل الاولاني تخيلي ما كنتش كنعس معاه. كنتي باقا بنت ولا كنتي ما بقيتيش بنت؟ Non، ما بقيتش بنت، ولكن فاش انا ما حملتوش راه bien sûr راه. جمعتي رجليك. وكان صابر عليه حيت هو كان منه ما عندوش الشخصيه، كان تيخاف من عائلته، تيخاف من الطلاق، تيخاف، فهمتي، مش فاهمه. قال لك. الله يعطيك الصحه. المهم. عرفتي الله يعطيك الصحه، عندك زوينه، الله يعطيك الصحة زوينه. ايوا كملي، بقيتي مع الشمكار، بقيتي مع الكيدار ولا؟